حبايب قلبي، السلام عليكم. اليوم راح نسوي مقلب بعلي، بس هو يسوي بينا مقالب. راح اسوي بيه مقلب مضبوط، راح ازين لحيته. واليوم الساعة بين ساعة هسه، الساعة 3 بالليل. الساعة 3 بالليل. تعال شوف الساعة 3 ونايم. زين الليل بعدي. راح ازين لحيته. تعال راح نطب نزين لحيته. تعال يلا طب. بس انت تسوي مقالبين، بس انت تضحك علينا يوميا مقلب. راد لعيدك. يعني شنو؟ بس انت 24 ساعة تسوي مقالب بينا؟ يبو راحت وعلي. كلها. يلا. شنو؟ نايم قاعد. ايش بالك قاعد؟ العالم العالم فزع محرم لحيت العيد. ايش بالك قاعد؟ اصلك تجي الشاقة والله على متبطل مقابر ورسيك خاطر الكعبة. شو يسوي بطل مقابر؟ ما شنو الشغلة؟ شو لحيتي عالم محرم. ايه لحيتك مباشرة شعرك. شنو عاد بس تسوي مقالب بينا احنا؟ شنو ايش قاعد؟ شنو بس احنا سوينا مقالب خو ماكو شيء. شلون حتى ما تعدل. تعدل انا عدلت اياك تعال. يبو لا تصور خاطر الحسين. هسه عوفش عليك انت، انا اللي اصور. هي راحت بعد لعيدك. عدل يا شوف تعدل. والله ولا تعدل. حبايب قلبي هسه ابوي راح يعدل لحيته خطيه. لا تسوي مقالب، ليش مقالب؟ شنو الشعار؟ شنو اللحية؟ شنو هاي؟ بس انت تسوي مقالب ربك واحد. محرم بابا فشله، شلون اطلع بالعالم هسه؟ اطلع بالشارع. بس راح اسوي كان خبر والله. خلي كوسة. الله. هاي عوفها. راح اخليك بس الكوسه. بقي لبس الشورب ابوي. شوف شلون صارت؟ لا الشورب لا القرب بابا. شوف شلون صارت هاي من انا عدلت اياها كذا. خرب. ايش بيه هذا؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ عوف الزبالة. ما يصير يدخل. هي نحن ايش بيك؟ كافي شنو ما قلت لك محرم ما يصير شنو هسه قلت لك خليني هاي مشكلتك بس انت تسوي مقالب؟ زبالة مقالب. تتحمل. مو مقالب. هاي مشكلتك تتحمل. كافي هسه صار ايش بيه هذا؟ شنو مشكلتك تتحمل؟ شنو سد الكاميرا؟ صار هسه ايش بيه؟ شنو ليش تصور؟ شنو عوفه ايش عليك؟ ايش كان جاي يسوي بينا؟ تروح معود. يوم ما يصير لا الشقة ما يصير حقرقره نفس الشقة الشقة ما بالشقه ويا حسام اليوم زيد عندك غير اسوي بيكم مقلب بينا. بابا غير هو مقلب، شنو غير تتحمل انت، غير تسوي بينا مقالب. مشكلتك هاي مشكلتك تتحمل، ما دام تسوي بينا مقالب تتحمل مقالب. تتحمل. وهسه راضينا وقعدنا بالقوة. حبايب قلبي راضينا وراح اعدل هي لحيته راحت انتهت. شوف الزو، شوف الستون، شوف الغراب. بس هسه طلعت حلو احلى. ما شلون عليك الحسين القرب. مو طلع حلو ابوي؟ ما لي شغله والله. ابوي مو طلع حلو؟ يا طلعت كان الدجاجة مهلسه. كان فرق زرزور. ليش ما تخلينا نسوي لك اياها شو اسمه؟ حتى هاي شلون الكعبة. شواربك تمساح والله حلو. الله خبله. طولهن شواربك هيك لو شلون؟ عوفه كلنا على طول عوفه. وين اسوي ابو شوارب؟ خلينا شوارب. شوف ايش راح اسوي بيك وحق القرآن راح اسوي بيه مقلب الا راوي نجوم الظهر وابو فاضل. هسه شوف انا متحمل، تحملت اشكال ما عندك مقلب. تتحمل. انا اتحمل بس ماكو مثل هذا المقلب قوي. انت ما تتحمل. انا اتحمل ما عندك كل شيء بس انت ما تحملتنا. والله لحيت شنو يتحملك عاشور؟ ابو شوارب العقيد. القران ما ضايج حبايب، بالقران ما ضايج على لحيتي، عاد باكر تطلع عقب باكر، بس فشله محرم. هو على مود محرم انا ضايج. مربيها مطولة على مود المحرم، على امام الحسين، قمت ابسلي على مود الامام الحسين. يلا شو السالفة؟ تطلع يوم ثلاثة تطلع. ايش راح اسوي بيك؟ والله لا زين حواجبك. صار تمساح. راح اخليك شو يفترن؟ يفترن ايه. زين دني جوان لو خليه هيجي. يعني زين زين لا فشله. خلي بس دني يفتر. بس ما شلون اطلع بالشارع الكعبة؟ عاد حسين شوي خلي وجهك يرتاح. انت ما تسوي بينا بعد مغلب. بارد لا تقصنا ايش تطول. دير بالك على شعرك انه بالتمنى وهيك استادي. والله شعري لا صديقه افلش البيت. لا تسوي بينا مقلب غير دير بالك. بسيطة يا تسوي. ارجع لي بس اصور. ارجع لي. هو قعدنا والله قعد من النوم يقول لي قوم صور. اكثر من 100 واحد انا قالوا له زين. زين نهيته. بس هو يسوي بكم الغرفة الشعر. بس انت سوي بينا ابو القلب هذا شعر ما لحقت علي. هو هذا ال stand تكسر والله فايدنا صور فيه. زين ما كسرتك انت بتكسر. يقول له صور. المشكلة ابوي ما اقدر اضربه، لو مو ابوي والقران افلش افلش. طلع حركته فيه كل شوي ضربني برايزي. شلون صار؟ حلوة؟ حبايب قلبي شلون صار هسه؟ واو شلون صار هسه؟ مو احلى من قبل، احلى من اللحية؟ صدق؟ شوف حفا والله حفا هذا الموديل والله العظيم. ضابط بعد ما نعرف عن الخفاجي والله. بعد يعرفك في الشارع. صار شنو زين؟ صدق؟ قاعد بس خلينا نسوي لنا. لا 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 شعري. لا مو شعرك. مو شعرك. انا محددهم. عادي يصعدوا لايكات؟ والله لا ما يخلون والله يصعدوا. من هنا رمزي والله يصعدوا وزن. شوفوا ايش قاعد تريد لايكات ابوي؟ ها؟ ايش قاعد تريد؟ اريد؟ ما ادري ايش قد يعني؟ ايش قد تبدون يعني؟ 200,000 200,000 على زيان؟ 200,000 200 قليله على زيان. انت احكي قدام قد 200 حبايب قلبي يعني معتكم حبايب بالقران اذا هذا الفيديو صدق ولحيت تستحق 200 like، 200,000 like، والقران زين حواجبه وشعره والقران. ايوه انا وياك. وصلوه شوف شو اسوي. انا وياك وصلوه حق القران زين حتى بطاطي بالقران. ايوه علي هسه شوف اقطب هديه والقران. ايش قد تريده؟ 200,000 like. 200,000 like والحسين سهلات. عبد الله عبد الله وشبعون ضحك وزين حواجبه وزين شعره. يلا ما يخالف انا مطابق. بو شنو وين صعدت؟ هاي بابا هي ويا هاي. ها ويا هاي بس اسمها ما صعدت. ها بس درجها درجها. كاف ابوي صرت حلاق براسنا شو. علي اتعلم فيك ابوي وعلي. وين راح اتعلم بيها امك؟ راح اتعلم عربي. وين راح يصير حلاق من وراك؟ القصد عليك. راح ابو دعبوله كذا. صدق حلو حبايب قلبي اذا حلو اكتبوا بالتعليقات حتى يوم يخلي زين. اذا وصلتوا 300 ماكو 300 like زين شعره. 300 like ما حتى بالشارع ما يعرفون فشله. الا زين الشعر هذا كله منه انا اقطمه هيك اقطمه منه بس هذا. يا هاي اقطم خشمه وعلي عزمك. الكعبة الكعبة اقطمك والكعبة.